يلاه عندي 18 عام، كملتها هذه شهرين، ياك؟ اها. انا تزوجت صغيرة بزاف، يعني زواج ديال الوالدين. تزوجت، تخطبت عندي 13 عام، وتخطبت عندي 13 عام، وهادشي يلاه دابا عامين، يعني انا عامين وانا مزوجه، يعني تخطبت على 13، عملت العقد عن طريق المحكمه، يعني ل 16 عام. دخلتي عند القاضي قال لك واش بغيتي تتزوجي، قلتي لي هي. ماشي يعني الخاطر، يعني كارثة عظمى انت. المهم انا والله الا مستريسيه، سمحوا لي اذا كان الصوت ماشي هو هذاك. شوية عليك، شوية عليك. ايوا، وهذا اللي تزوجتي شحال عندهم نعم؟ المهم كبر مني بواحد 15 20 عام، كبير مني. المهم تزوجت زواج ديال المصلحة ديال الوالدين، يعني با وباه بغاو يعملوا واحد المشروع، زوجوني، فهمت؟ كبش فداء. تزوجت به، خليت واحد الاب اللي من العصر ديال الجاهلية كيقول لك بلي راه البنت عار. هذا هو با، yes، هذا هو با. دابا هو البنت عار، خاصو يتفك منك. voilà، اصلا ملي انا خلقت لهاد الدنيا، خرجت لهاد الدنيا وبقى كيبكي، لحقاش البنت راه انا خلقت لهاد الدنيا، خرجت لهاد الدنيا وبقى كيبكي، لحقاش البنت راه عار. واش كتهضري على وقت قريش ولا غير من هذه بعد السنين؟ ما فهمتش، نتوما فين عايشين؟ انا تزوجت 2023، انا في المغرب. المهم مايا تزوجت به، تزوجت بواحد الراجل اللي كبر مني. العنف مايا، عايشه العذاب، العنف. با تخيلي بابا كيجي لعندو كيقول له المراة خاصها العصا، المراة خاصها العصا، ضربها. انا قسما بالله مايا واحد العنف غير طبيعي. تخيلي معايا الراجل كيهرسك، كيديك دير. ما مشيتيش للبوليس؟ مشيت انا شوية بشوية، وانتي ناصحيني الله يرحم لك الوالدين. قلت لك انا تخيل الراجل كيهرسك، كيمشي للسبيطار، كتعمل القفص، كترجع للدار، صافي صافي. هادشي اللي قلت لهم عتقوني راه راجلي ضربني، ما جاتش عندك الخلية ديال ضد المراة؟ قلتها مايا، قلتها، قلت لهم بلي راه راجلي هو اللي ضربني، هو اللي عمل لي هاد الحالة، هزوني لل commissariat. مشيت كيدخل با يعني من اللي لاباس عليه، حتى هو عنده الفلوس، صافي كيحطوا الفلوس كيخرجوا كيردوني للدار. انا يعني ما كيخليني نقرا، ما كيخليني نعمل اي حاجة، شتي اي حاجة نفكر نعملها ما يمكنش نخرج. لا تخيلي معايا انا عايشه الباب مجدود عليا دابا، اقسم بالله الا لقيتيني في واحد السطح مشبره الويفي من قهوة، يعني القهوة اللي حدانا باش كنهضر معاك، راه عليها ما سمعتينيش حتى كنت لداخل. راه واحد العذاب اقسم بالله الا دائما كنفكر في انني نسيب راسي ما تسطح نجي لتحت. راه عايشه واحد العذاب غير طبيعي، ما عندك حق تخرج، ما عندك حق تهضر، ما عندك الحق في حتى شي حاجة. وبا اللي هو با كيقول له سير اعطيها العصا، المراة خصها العصا ولا غادي تطلع فوقك في الصباط. انا ما عرفت شنو غنعمل، شي حل، شي حاجة. راه انا كاينه في مدينة كبيرة. خاصك تواصل مع الجمعيات بنتي، ياك خاصك تقلبي على الجمعيات، حيت هما اللي خاصهم يجيو يخرجوك. ولكن دابا انت سميتك ما بقيتيش درتي 18 ياك؟ ما عندك فلوس ياك، ما عندك لا ذهب لا حتى شي حاجة دايرها تحت منك نهائيا. انا شتي هاد التليفون اللي عندي ما كيخليليش دائما، راه كيهزو سيمانه كيردوا لك يومين، عاود كيجيبو كيدي. ماما تخيلي دابا، تخيلي انا غنقول لك شحال في عمرها غتصدم، اقسم بالله الا عندها 32 عام. تخيلتيها؟ تخيلت باين هادشي عندكم. نتوما في مدينة صغيرة ياك؟ حنا ولاد مدينة صغيرة ومشينا لمدينة كبيرة بحكم بعض المشاريع هنا وجا. دابا انت في مدينة كبيرة وكتعيشي هادشي؟ مدينة كبيرة يا مايا. عرفتي تحت منا ساكنين السنيين، كيبقى يضربني، الدم كيخرج لي من عيني، من فمي، من نيفي، من ودني. تخيلي هذا المنظر وانا كنغوت كنقول يا ربي شوفوا لي شي حل. حتى شي واحد ما كيعلي عيني، حتى شي واحد كيشعلوا الضوء كيبقاو يتصنتوا عليا. علاش في اخر مرة ضربك ما كتمشيش كتمشي لل commissariat كيعاود يردك باباك؟ انا ما عنديش اصلا السرد ديال الباب باش يعني خاص الرعاية المادية والمعنوية وتكون في شي سكن سميتو ب la sécurité. يعني واخا با يبغي يقلب عليه جره من شعره يسلخها، هو والراجل ما عندهمش الحق يدوزوا لها. ياك ما ولدتيش معاه؟ انا كنشرب الكينه غير مخبعه وصافي، هو ما عارفش. مشكل هادشي. ودابا انا من خايفة، انا خايفة تمشي للجمعية en attendant يطرقوا ال dossier ديالها. فين غتمشي هاد البنت؟ فين غتجلس؟ كيفاش كنفكر مايا؟ وتخيلي معايا هذا اللي انا معاه، اقسم بالله غنحطك غير لقطة وانتينا يعني قول لي تخيلي معايا باللي راه كنكونوا جالسين à part الايامات ديال المشاكل والايامات اللي انتينا راك لا، كيقول لي انا عرفتي انا مثلا اذا قتلتك واش غادي يعيقوا بيا هكا. وبزاف. كنقول له انا طبعا، كنقول له انا طبعا راه غيعيقوا بك، راه كنبغي، انا كنخاف، كنبغي يعني نقول. كيقول لي اذا ما خصنيش نقتلك في الدار. تخيلي يا مايا هكا كيقول لي انا عرفتي دوك المجرمين اللي كيحصلوا راه مكلخين، علاش الجثة كتمشي تحفر لها في بلاصة ولا برا، ديها نيشان المقابر، ديها نيشان المقبرة نيشان هكا. مايا راه شي حوايج راه ما تخيليهمش. انا صافي كنبقى نموت بوحدي. واش كاينه شي طريقه اللي ممكن انت manipuler بها تكالمي الموضوع؟ حتى نسول انا، خاصني نعيط نسول الناس ديالي في المغرب شنو هو الحل. ممكن انت manipuler بها تكالمي الموضوع؟ حتى نسول انا، خاصني نعيط نسول الناس ديالي في المغرب شنو هو الحل. انا ما عرفتش اختي، انا اللي عرفتي شحال وانا كنبغي نطلع معاك، ولكن كتجي في وقت الساعة اللي كيكون هو ناعس في الدار دابا حيت مشى القهوة. انا صرفت لك الحمد لله اللي طلعتيني. حيت والله ما افكار اجراميه بلاتي، اللي عنده الافكار الاجرامية un jour ou l'autre، باش نقولها لكم يوم او اخر غادي يطبق شي حاجة، وانا مقتنعة بهذه الفكرة هذه. هادشي اللي كنخاف منه مايا. انا عرفتي يا مايا اختي، اقسم بالله الا كيضربني كنمشي كنعمل غراز كنرجع للدار، كيهرسني كنرجع للدار، راه شي عنف غير طبيعي. لا ولكن انا عندي مشكل مع القانون، ما لقى لك حتى شي حل القانون. نهائيا انا مايا تخيلي انا لا كنعمل قفصه مايا، كنعمل قفص في يدي وكنرجع للدار صافي. كيجيو كيدخلوا كيهضروا معاهم كيخرجوا، ما عرفتهمش انا شنو كيعملوا، ما عرفتش انا. تخيلي معايا طبيبه محلفه طبعت لي شهادة طبية وعطاتها لي وقالت لي سير الكوميساريه. مشينا مصطفى كامل تما للكوميساريه صافي، نزلت خرجوا ديك الشهادة الطبية في يدهم جوج بيهم، با وهو كيضحكوا. تخيل با كيضحك معاهم اجي ليا للدار، هو اللي كيقلب، هو اللي كيفكني في هادشي، هو اللي كيفكو بالعربية، كيمشي لعند تما كيجيو ضاحكين بجوج بيهم. دابا المشكل انك ما عندكش الحق تخرجي من الدار، خاصني نسول انا الناس ديالي قانونيا اش خاصك ديري. هي اخرتها، ولكن راك عندك 18 عام. انا باقا يلاه كملتها، هادشي اللي كيوقع لي ما كانتش عندي 18، دابا راه هو مشى غير القهوة وكليتي العصا وتهرستي وحتى حد ما وراك منين دوزي نهائيا. هادشي راه انا اوف يا ربي، راه حتى شي واحد ما كيقدر يعمل شي حاجة. انا كنقول لك اذا بغيتي تمشي للكوميساريه با في اي ساعة كيجي، راه مرة اخرى اقسم بالله الا كانت 5 ديال الصباح صافي مشيت عملت القفص. اذا بغيتي تمشي للكوميساريه با في اي ساعة كيجي، راه مرة اخرى اقسم بالله الا كانت 5 ديال الصباح صافي مشيت عملت القفص. علاش كضاربوا مثلا؟ علاش كضاربوا؟ كيفاش كينوض الصداع؟ يا تخيلي النهار اللي تهرست غادي نعطيك السبب، اقسم بالله حتى تصدمي. السبب هو انني وجدت العشاء وانتي عارفه ديك اللحم وديك الشيء وما قلتلوش جيب مناضه، تخيلتيها؟ اقسم بالله هذا هو السبب. صافي قال لي انت ما فكرتينيش. ملي هضرت مع بابا قال لي كون فكرتي باش مرة اخرى ما تنسيش. هاد الاب هذا عشت معاه واحد الطفولة، يا ربي ياخذ فيه الحق في هاد النهار، كنكرهو من قلبي. امايا بقى عرفتي بقى طفله مرة نهائيا، وانا عايشه واحد العذاب غير طبيعي. راه عندك la carte ديالك؟ عندك la carte ديالك؟ عنده عندك انت la carte nationale ديالك ولا عنده هو؟ عنده. لا ما عندي والو، كتعرف شنو ما عندي والو. راه عنده la carte، اذا كنا يخرجني ولا شي حاجة كاملة في جيمو هو، ما يعطيها لك شي تليفوني هذا صافي كيطيح لي يومين، كيديه سيمانه 10 ايام شهر عرفت كيردوا لي صافي. هادشي يا ربي. دابا حتى الباب هو جا تعشى خرج مع صحابو للقهوة، كيشد الباب الساروت وكيمشي، كيجي كيفتح الباب الساروت وكيدخل. اذا جات لعندي اختي مثلا، كتجي عند اختي تجلس معاه، كيفتح ليها الباب كتدخل هي للدار، كيشد علينا بجوج وكيمشي. ما عرفت ما نقول لك الصراحة، انا وليت كنخاف نقول شي هضره، ولكن بنتي ما خص شي جمعية هي تصوفيك. هذا نداء للجمعيات بنتي، راه ما عرفتش، ما عرفت ما ندير، ما عرفت ما نقول لك، يعني كيدير لك séquestration، كيحتاجك في الدار، مهرسك ما مرة ما جوج، العصا. دابا واخا نقول لك علاش اكسبتيتي تجوجي، باك غيبقى يسلخك، غنقول لك ما غتقدي لا على زنقه، ما غتقدي لا على ménage، ما غتقدي باقا، ما عرفت ما نقول لك، انا امايا انا راه الهضرة مع الناس ما بقيتش كنقدر نهضر. تخيلي الهضرة مع الناس بزاف، حدا بزاف ديال الناس ما كنقدرش نهضر. صافي مرضت. دابا المشكل واخا نقول لك غتهربي ولا شي حاجة مثلا، فرضا ما عندكش la carte، شكون غيخدمك؟ شكون غيخدمك ما عندكش la carte؟ راه قلت لك عييت انا كنجلس بيني وبين راسي كنبقى نفكر، كنقول شنو نعمل شنو نعمل شنو نعمل، حتى شي حل حتى شي حل. راه عرفتي راه كيبقى بعض المرات قسما بالله كنخرج وكنبقى نطلع من السطح كنقول دابا نرمي راسي من هنا دابا. لا ما تقوليش هاد الهضرة، لا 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 لا، هذه ماشي هضره. mais خصني دابا شوفي ها هما الناس سمعوك، عافاكم اللي عنده شي حل كتبوه في يوتيوب، d'accord؟ وانت مرة مرة دخلي اليوتيوب شوفي قراي، حيت انا بالضبط la position اللي فيها ما عرفتش اش غنقول لك. اللي كتوصلي حتى للبوليس وما كيسلكوكش، انت ما كتقوليش للبوليس عتقوني راه غيقتلني، لا كيقولوا لي تكالمي راه حنا معاك راه حنا كذا، وكيجلسوا معايا وكيجيو كيبقاو كيبقاو يجيبوا لي مسح عيني صافي. انا كنرتاح، كيقولوا لي صافي يا بنتي ما بقاش غادي اديك نوضي مع باباك صافي. هادشي شنو دابا بلاتي واخا دير déclaration de perte راه غادي خصها تجيب وثائق باش تخرج carte nationale اخرى، علاش جيو طلعي carte nationale؟ طبعا la perte راه خاصها تجمع الوراق ثاني باش تاخذ carte nationale جديدة وعاوديها. باش غتعاود شكون غيعطيها الوراق باش تعاود la carte nationale؟ ولا ما بقيتوش محتاجين الوراق باش تخرجوا la carte nationale؟ جاوبوني عافاكم بلاتي. لا ضروري الوراق، ضروري ضروري خاصك تجمعي واحد المستندات باش تعاودي تخرجي la carte nationale. منين oui ضروري. كنت مخطوبه 16 تزوجت، دخلوك عند القاضي وقلتي ليه باغا نتزوج، والقاضي عطاك ال OK باش تزوجي بهذا اللي كبر منك ما بين 15 ل 20 عام. هذه راه كارثة، هذه راه كارثة في حق الانسانية. هذا الشيء خصو يدخلوا فيه الجمعيات الانسانية. لا لا واخا كلشي كاين في le système حبيبي، واش تحب لك في l'Europe ولا في les États-Unis؟ non ضروري كيخصك تجمع واحد المستندات باش تعاود la carte. لا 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 لا، كلشي في ال système. وانا اخر مرة حتى باش كتعاود ال passeport كتعاود تجمع dossier واحد اخر. اختي ولا بنيتي انا ما عرفتي دخلت وحق الله العظيم الا راسي تزير عليا ما عرفت ما نقول لك. وشكون كيجيب لك الكينه؟ شكون كيجيب لك الكينه؟ شكون كيجيب لك الكينه باش تشربيها؟ اختي راه كتقرا في ال lycée، الفلوس اللي كيعطيها بابا باش تشري هكا شي حاجة لراسها كتجمعهم وكتشري لي بهم الكينه وكتجيبها لي. هذه هي السبب اللي هي الصراحة هي اللي معاوناني باش الحمد لله بقى ما ولدتش، حيت تخيليني في هذه الحالة وانا والده. هو ما كيسولكش علاش ما ولدتيش؟ كيسول، ولكن شنو انا قبل، يعني قبل ما ندير العرس كنت درت يعني les analyses وديك التخربيق، وهو كيشك بلي راه défaut فيه، ما بغاش يمشي يعني للطبيب ولا فهمتي. عرفتي يا بنتي ما دخت وحق الله العظيم الا دخت. ما المشكل ما عندنا حتى فين نتواصلوا معاك باش نتاكدوا باش زعما اللي بغى يعاونك ولا. المشكلة انك دابا ما فراسكم ما عرفت ما نقول لك سيري هربي لل commissariat وديري لهم تماك طلبي وزاوقي يديكوا شي جمعية حتى يلقاو لك الحل. وحق الله ضراتني هاد الجهات ما عرفتش والله يا بنتي سمحي لي ما لقيت لك جهد، ما لقيت لك جهد حيت كاينين جوج ديال الوحوش وانا بعيدة عليك، بعيدة. كنت في المغرب ما عرفتش شنو كان ممكن ندير. قالت لك ساره سميرة صيفطي لها الا كاين كيفاش نخلعهم. انت واش كتخلي الله يهديك، واش عرفتي راسك مع من كدوي؟ جوج ديال الظالمين ديال تركت قريش. او الدريه كتوصل لل commissariat كيقول لها حنا معاك صافي، من بعد كيتنسى الفيلم كيسد عليها في البلاصة. مايا في البلاصة كيبقاو يقولوا لي شكون هذا الحمار شكون، كنقول لهم راه هو راه هو. كيبقاو يقولوا لي واش هاد الظلم كامل واش السيبه في البلاد. كيخرجوا كيرجعوا كيقولوا لي راه اخر مرة يضربك بنتي سيري هكا. اقسم بالله راه صافي كنرجع يدي مهرس وانا طالع معاه للدار، طالع معاه للدار صافي مشى démarra مشى لدارو وصافي مهرسه. كنعس غير كنبكي بديك الحركة كيبقى يقول لي سكتي خليني نحس اسكت.